السلام عليكم. ان شاء الله راح اقدم لكم اليوم ضربة الدنمارك واللي هي لمسة الموت ان شاء الله. طبعا راح اطبق لكم اياها على الثلج، وهاي هدية مني الى محمد. سلام. وقف هنا، تعال من عصر. Shit. شفت حبيبي محمد سلام، هاي ضربة الدنمارك، وان شاء الله فيديو ثاني راح اقدم لك اياها على الزجاج، بس خوفا من الاصابة قدمت لك اياها على الثلج. شكرا. اوس.